بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على سيدنا محمد وآل الأطهار. أخوتي الأعزاء، هاي أنثى تجهز الفحول وتغرد كالذكر، تغرد كالذكر وتجهز الفحول. سنثبت لكم انه هاي انثى. بسم الله الرحمن الرحيم. نثبت انها انثى، هاي يعني نصور عليها من اسفل بطنها. اخوتي الاعزاء، هاي انثى، شوفوها تجهز الفحولة، انثى 100%، تقرأ وتغرد كالذكور. أعزائي، هاي الأنثى الخضراء تغرد كالذكر، تهيج الذكور. أعزائي، هاي الأنثى الخضراء تغرد كالذكور، تهيج الذكور.